عرفه. نعم، بس انا رحت اروح اقول لك، احنا قبل اهلنا يسولفون، قبل يقولون يشدون، يعطون، يتبرعون مرض. انا بنتي دكتوره اول، فانا هاي بالنسبة لي اعطيها هديه للداينيه، وانا خادم لكم وممنون وبخدمتكم. وهاي دكتورة وبتها وابوها شيخ، وانا بالنسبة لي من نهديها خوال الداينيه، انا بالنسبة لي كل شرف والله العظيم، وانا اقبل وكل هذا والله وداعتكم قلبا ولسانا. انا ما غثان هذا اللي انطى بنته فصلية، انه بيحكي يقول بنتي دكتورة وانا راح انطيها هدية، هدية يعني فصلية. انا غاثنا هذا الشيخ اللي قاعد يعني معمم دارس دين وكذا، يقول له انا عمو اكرم، انا عمو اكرم، والنعم انا عمو اكرم. ابن النعال، بنية خطية دارسة وتعبة على نفسها، تعطونا فصلية وانت تقول له انا عمو اكرم، وكفو والله منك، الله يطيح حظك.